قسنطينه فيها الشلال. شكون اللي كان متوقع باللي مدينة علي منجلي والمشهورة بالازدحام فيها شلالات؟ هذه السلسلة من الشلالات متواجدة بمنطقة عين بالماء، وتقدر توصل لها بعد مشي حوالي 2 كيلومتر على الأقدام. وحميصه خاوتي. غير الدينار ديما فيها. شكون اللي داروا؟ يا ربي، هيا بابا هاي. والمنبع من تحت الحجرة هذه يخرج الماء ويهبط مع الواد. الوقت راح. صاي روح جدي روح. هكا نروحوا لقلت ال deuxième ونجيو هابطين حتى نكملوه. هاي قلت ايفار. لا. أوه. climatiseur.